شلون؟ يا مدير. مو مدير انا. ها. والله. مقاول؟ ولا مقاول. ها. والله جاي اسلم عليك. اهلا مرحبا. شلون انت؟ الحمد لله بخير. بخير؟ صحتك؟ والله احوالك؟ شو انا؟ الحمد لله. شلونك بالعيد؟ العيد جانا، العيد يا شيعة. الله. العيد جانا يوم يهل اليوم عاشور، بعد الى يوم ويجي الحسين يوم من السعودية يجي هو صاحب الزمان. الله الله من يصر علينا. الله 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 الله. خاف نموت من يصر علينا. نمو هو ما هو نمو ما من يظهر شو تسوي انت؟ الله اعلم ايش يسوي بينا، مو احنا. انت شو تسوي؟ خاف القاصة نمشي. ما نقدر، لا قدر امريكا، لا قدر اسرائيل، هي اسرائيل وامريكا وين صاروا على الحدود الايرانية الملتهبه. الله اكبر. اي وراح تصير اخ مع عدو ما يعطوها بالقوة، هم ايرانيين. اي خلل بس ذولاك. اي ذولاك مو مثلنا مرة صارت. اي لا ما يكون. لا لا والله بالعباس وحق ذاك الحسين الشهيد يوم موتوا على القبع يدرونه وشهيد الصدر. هات يا صديق الله. شنو هذا؟ اسم الولد؟ اي اسمه مسلم بن عقيد. اي ابن عقيد؟ ابن عقيد. اي ابن عقيد. ابن عقيد، عقيد رتبه لو هو اسمه؟ عقيد امام. ها اي سلام الله عليه. عقيد مسلم بن عقيد. اجى الكوفة شلون؟ وكروا وذبوا من فوق السمرة. عراقيين ذول. عراقيين هيهات الذلة. بالفلوس. بالفلوس. زمن دنانير. شلون بغداد؟ بخير. شلون بخير؟ الحمد لله. قبل ماكو خير من تفجيرات. هسه لا هذا نقول هذا. تفجيرات كانوا يودون عليك الوهابية. يا الوهابية ابوي. شافوا افلامك، شوف لقوك تسولف على جعفر الطيار. صار بالجنة. وي منكر ونكير. منكر ونكير اين المشهد؟ ودوني عليك. يا الوداع. هم الارهابية تشد لك حزام ناسف. اي وتطق تروح بالجنة. تصير لك جناحين وتطير ويا جعفر. وياي والملائكة. انت فين من اقول؟ ما تعرفني. والله من بغداد انا. وزير اقول. ها؟ وزير الشؤون. لا مو وزير، شؤون ايش؟ اقول يا شؤون من الشؤون هواي. شوف هاي البطة. اي انا بطه واحد. واركب بالبطه. اركب بالبطه وصرت. اوي. شو تسوي؟ الحمد لله. هذا اليوم تسوون هذا الملعب. ان شاء الله حاكيهم علي. خلونا اشتغل. تشتغل بيه؟ اي. اشوف بيه ما بيك حيل. لا بي حيل. قضيت المدرسة. اي. ودورها ان شاء الله تشتغل. ان شاء الله. ان شاء الله هاي. ان شاء الله. المقاولة. سهلة سهلة. سويها ان شاء الله. لا والله.